تعازينا الحارة للرفاق في قسد وقوات سوريا الديمقراطية ومجموعة من الأكراد، مو كل الأكراد طبعا، اللي كانوا عم يمنوا النفس بفيدرالية وحكم ذاتي وروج آفا وكردستان وغربستان وشرقستان. تعازينا الحارة لكم، يعني وين هي اللي كنا رح ناخد دولة غصب عن البريد وما بريد، ويطلع لكم هاد سمير متيني لا تقبلوا بأقل من حكم ذاتي؟ وين شايفكم عادي طوبزتوا؟ يعني هلا انتم كنتوا بتعرفوا انه بدك تطوبز يا برضاك يا غصب عنك، فالشيء الحلو انه قررتوا تطوبزوا برضاكم. يعني الشيء الطبيعي هذا هو الغير الطبيعي انه تطوبز غصب عنك، بدك تطوبز برضاك في مجال. يعني وهلا هذا اللي عم تسمعوه اللي بيطلع لكم هذا شو اسمه هذا البوق تبعكم، سمير فتيني، اللي بيقول لكم بدك تشوف قسد بدمشق وتشوف كل السوريين، بدك تشوفهم بدمشق، كل السوريين بكافة انتماءاتهم، بس ما يعني ما حدا له صفة رسمية، صفته مواطن في الجمهورية العربية السورية، أكثر من هيك ما راح تشوف. فهلا كمان اللي عم تطرحوه فيلق ولواء وهذا، هذا كله ضراط على البلاط، هاد بس هاد مثل الفازلين مشان وقت اللي يدخل ما يوجعكم كتير.